Ailino, Ailino, ma chérie, on va aller faire un petit tour avec maman et papa. Hein? T'es contente? السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. وانتم كتشوفوا فيديو ديال نهار اليوم ان شاء الله غادي نصور معكم لا جورني ديالي. اليوم امير ما خدامش، دونك كنا غادي نخرجوا نتغداو برا ونديروا لي ماغازان و دو تخوا كورس، ماشي شي حاجه كثيره، مي غير شي حويجات ناقصني هكا في الدار، وغنشارك معكم يعني كل شيء. كما شفتوا بنتي ها هي راها حطيناها في الكوزي. الصراحه خرجت الخميس اللي فات، اليوم رحنا الخميس، الوقت دغيا كيطير. دونك سورتو دابا مع البنيته مثلا، يعني ماشي بحال هادي شحال كنت نخرج نضرب دويره في اكسيون، نمشي سونتر فيل مره. انا ممنوع لي عزيز عليا نجلس في الدار. قول لي في التعاليق شكون اللي بحالي، يعني انا بيتوتيه بزاف، ولكن كيعجبني مره هكا نمشي غير للماغازان، كيعجبني نمشي للماغازان نشوف الجديد وهذا، نحيد القنطه. مي دابا مع البنيته راه مونساني الصراحه. هذه راها غنحداو الزياده. عاد ديت معكم لا فيديو. امير ما خدامش، غادي نخرجوا نقضيو بعض الاغراض ونتغداو ان شاء الله برا. المهم بقاو معايا ان شاء الله، المهم بقاو معايا، هانتوما معايا وهانتوما معايا. البنات ماشي شي حاجه، 6 ديال لي يطرد الحليب، باك ديال 6 ب4.50 €، ولا خديت جوج ب8-10. وانا ديجا عندي الفلوس في لاكارت في لاكانيوت، دونك ما غادي تقام عليا حتى شي حاجه. هادشي علاش جيت خديت الفرomاج، وهاد كاينه اون بروموسيون في هاد الاربيك. صافي غادي نمشي لاكيس فيت في. البنات اللي دابا غاديه لاكسيون فيت في، ما خصنيش نتعطل على امير. البنيته نعسات، غادي ندير بالزربه، نمشي نشوف شي حوايج خاصني، وان شاء الله راني غنوريكم كلشي في الدار الا شريت شي حاجه. شوفوا هاد الشبيكات البنات 3.49 €، عندهم هكا هاد اليدين فيهم هاد الديتاي ديال الخشب زوينين. 3.49 €، فيه 31.5 في 20 في 12 سنتيمتر، كاينه غير في الكحل. البلاطويات عرفوا البوان فيبل ديال العرب، بداو تيخرجوا نفس الموديل كيعاودوه 100 مره بطريقه اخرى. هذا 4.44 €، كاينه في الدوغي وفي هذا الكري. صراحه انا طلعوا لي في راسي البنات مبقيتش حاملاهم. هادو حتى هما داروا فيهم الدوغي، كاين هادو جاوني بلديين بهاد الحجيرات، هادو بلا حجيرات حسن، وكلها ذوقوا. ثاني هذا صافا ما جايش مشرجي. الناس عقلتوا على هادو، شاركتهم معاكم، خديتهم من ميزون دو موند 3.99 €، راهم باقين عندي. داروا لي ميم، ما كاينش الفرق، سي الميم فورنيسور. 99 سنتيم. فيهم هاد اللعيبات هادو بحال ديال الهنود، والله الا سي لي ميم، غير انا شريتهم 3.99 € وهما كيبيعوهم قل من 1 €. هاد لو سيت لو بلاطو مع هاد لي فوتو فور اللي غاديين معاه هكا في الدوري، داير 3.98 €. مويل في اكسيون البنات انورم، شوفوا هادو قداش انورم. ديال الشمع 4.99 €، الدوغي، وكاينه هكا هاد ليطاجير دو نيفو، نورمالمون كاينه حتى في الدوغي، فيهم هكا لي ميغوار. كاينه هاد لو سيت هذا 3.99 €، راه الي اون بروموسيون. هذا حتى هو نفس الثمن، هذا عنده لاغدواز وهذا عنده الخشبه. هذا 5.49 €. ليطاجير اون بومبو، ما حايره واش ناخذها ولا لا، راه كدوره البنات، بغيت ناخذها ندير فيها هكا لا غاكليت، بريزونطي فيها هكا كمملحات اولا شي حاجه، ما عرفتش، دايره 5.95 €. البنات جابوا هاد القطاعه ديال ماستر شيف اللي كتقدروا ديروا في الجناب ديال بلون طرافاي، ثقيله، دايره 6.98 €. انا كنت شريت وحده كبيره ديال ايكيا وتهرست ليا. هاد لو سيت فيه 3، فيه كاسرونه مقيله والقويميله، كوكوير ستارتر سيت، داير 19.95 €.
سمارت فلاير ديال القلايه الهوائيه ديال اكسيون، يمكن كدير شي 50 ولا 60 اورو، ما عرفتش ندرق. وهنايا بانت لي هاد ديال لا راكليت فيها 4 البنات، كل واحد يحط قدامه 37 اورو 95. هادشي اللي فهمت. هذا هو لو سافون مارييت اللي شاركت معاكم 99 سنتيم. انا كنت غالطه في لو بري، قلت لكم 1 اورو اي كالك. شفتو دابا راه عامر الستوك، مي راه ما غاديش يبقى. لقيتوني يلا خرجت من اكسيون. المهم جي في كوميم كيلكو زاشا، مع كانت عندي اون كارت كادو اللي عقلت وريتها لكم، كانت جاتني كادو في عيد ميلادي، دونك شريت بها غير شي تخربيقات كما العاده. اكسيون ضروري ما تشري منه شي حاجه. المهم بنتي راها كتنعسات وكتفيق، ما عرفتش انا واش كاع لي بيبي ملي كيخرجوا في الطوموبيل كتولي كاو بحال الا واخده شي دروغ ولا شي حاجه. قولوا لي نتوما البنات واش نفس الشيء؟ يعني ماشي غير بنتي اللي هكا ملي كنركبوا في الطوموبيل هذه، واش الريح الجو والبرد كيدير ليها هكا كتبقى غير ناعسه، ما كتبكي ما حتى شي حاجه، غير النعاس. ولكن لا مشات تفاقت وكان الوقت ديال الماكله ديالها ديال البيبرون ديالها كتبكي شويه. المهم دابا غادي نمشي، عندي ان درايف ا ريكوبيري في لو كلير، كومونديتو هادي 2 جور باش من يعني هكا باش نربحوا الوقت، ومن بعد جو بونس غادي نمشيو نتغداو. المهم خليكم معانا حبيبه. فينالمون جينا كلينا في الماكدو البنات، un truc vite fait. Après on va aller à Leclerc, c'est ça? Ou à Kiabi? Kiabi? غادي نمشيو لكيابي نديرو ان تور. خاصني شي حاجه تما، الجو خايب ما كطيحش الشتا، ولكن البرد السم ديال البرد البنات كيقتل. هذا الجو ماشي ديال الخروج والدوران في لي ماغازان، غير ديال الدار وشي حاجه سخونه والبطانيه. مي بون ما عنديش لو شوا، هاد النهار راجلي ما خدامش، خصني نقضي داكشي اللي خصني نقضي، حيت بوحديتي ما غنقدرش مع البيبي. خصني ضروري يكون معايا هو باش يهز معايا بحال لي باك دو لي وداكشي كانوا ناقصيني. المهم واخا كاين الدرايف ضروري خصو يجي يعاوني باش يهز معايا. سورتو انا دابا ما كنجي تقول للبنات خصكم تعرفوا ابخي لا سيزاريين خصكم على الاقل واحد المده وما تهزوش كاع الثقل نهائيا. صافي دابا غادي نمشيو للكيابي، ومن بعد كيابي غنمشي لوكلير. قولوا لي كنتي في لوكلير اكسبريس، لحقاش لوكلير اكسبريس فيه لوكلير اكسبريس عندنا فيه لو درايف والاخر ما فيهش، وشي حوايج بزاف ما كانوش لو درايف في هذا، دونك غادي نمشي نشوف واش كاين في الاخر. تماره هذه. المهم نتلاقاو من بعد. كوكو البنات، المهم دابا جيت للكيابي. كيابي ولات عندي اون فوا بار سيمين، ضروري ضروري نشوف الجديد. ولات بليتي جديده البنات هي الحوايج. قولوا لي نتوما لي نوفيل مامون اولا فاش هكا ولدتو اول مره، واش كانت فيكم هاد البليه ديال شريان د الحوايج؟ نسيت الماسك، الساعه كان في الصاك. نهار كنقرر نمشي لي ماغازان، غير الله يحفظ مع الله يستر، البرد والشتا ويكون شنو يكون غادي نخرج ومولاها ربي. المهم دابا راه صافي اخر بوين هو لو كلير، ومن بعد ندخلوا بحالاتنا. المهم نمشي نجيب الكادي هون الكادي. المهم البارحه البنات دخلت عيانه ومع ما كنتش موجده العشاء، وبنتي كتبكي، يلاه ردعتها، يلاه جمعت شويه الدنيا وقديت العشاء. درت اون كيش لوغان ما شاركتهاش معكم حيت ديجا شاركت معكم هاد لاغوسيت في القناه، وما شاركتش معكم لي زاشا. المهم لي كورس اللي درنا البارح، دونك حتى اليوم راجلي مشى دار 2 3 كورس غير تكميليين. دونك هنايا البسمتي، حيت مقديه الصراحه عندي شحال من حاجه خصني نساليها. هنايا جاب الغي بسمتي حمص، جو دورانج، هنايا لا كريم اونتيير، لا كريم شانتيي سكري هكا لي بواسون اولا مع سالاد فروي، كريم اونتيير ليكيد. هنا كاينين واحد 2 تفاحات، ليكلا، الياغورت ديال الفروي، سيرو ديال لامونت ديال النعناع، و جو دورانج. فروماج غافين مبقاش عندي كاع نهائيا في الثلاجه، 3 ولا 4 مبقيتش عارفه، لا جاب لي 3. لي مونطال، فروماج ديال الموتزاريلا غابي غادي ندير به الكنافه.
كاشير. هذا ديال الدجاجه البنات، واش جربتوه؟ عاد ولاو كيديروه مؤخرا في ليدل، زوين على الاخرين. انا كيعجبني هذاك اللي تيكون فيه الحار. مي هاد الايامات كناكلو هذا، ما كناكلش كاشير بزاف، ولكن مره ما كنطيبش العشاء ولا هادي، كندير غير شي ساندويتش مع ديال الفرماج ولا مع الطون، كيجي زوين. المهم هذا ديال البولي جربوها البنات، المذاق فيه زوين. لا شاركوتري غادي ندير اون راكليت غدا يمكن. شاركوتري بلون بولي، وهنايا لي لاردون، سكر اون بودر. هنايا هاد سوسيسون حلال، انا ما كيعجبنيش الريحه ديالو خانزه البنات، راجلي تيحمق عليه. هذا اللي كيكون عند ليدل. والتكميله ديال لا شاركوتري كاينه هذا مشى عند الترك، كاينه هذا الانواع ديال السلامي، كاينه هذا كنبغي ندير لا راكلات دائما كناخذو من عنده. عاد شي مرات يكونوا عنده هاد شوريزو، شيفونات شوريزو دايرين بحال هكا، بنانين هادو البنات. حتى هذا فومي. شي مرات كيكون عنده دي بلاطو فيه دي فاريتي ساعات راهم سالاو دابا هاد البيريود ديال لا فوندو وديال الراكليت، ما كنلقاش عنده هادشي. غادي ندير الكنافه، جاب ليا الشعريه الباكستانيه. ولا كريم شانتيي ما بقاتش عندي. كتسولوني دائما ملي كناخذ لا كريم شانتيي اون بودر كناخذها من عند الاتراك، عندهم الماركات ديالهم، وعندي عندهم هذه ديال دكتور اوتكير. خديت دو بريك ديال الحليب، ما غاديش نقدر نهزهم. هذه اون بروموسيون كاينه عند لو كلير، دو اشتي 3 غراتوي. دونك هادو من المشتريات ديال البارح. غادي نشارك معكم حويجات اخرين. بالنسبه لو غاست ديال التقديه، هادشي غير ديال لو لانج. هاد لي نور كانت فيه اون بيل بروموسيون عند لو كلير، كان داير موان 50%، 1.90 ولا 99. وعاد كانوا عندي دي بون ريدكسيون، يعني ما تخافوا عليا حتى شي حاجه. كذلك البرودوي، هاد البرودوي ديال الفيسيل بروميي اشتي، الدوزيام موان 80%. هاد لي برودوي كنقول لكم ما كيعجبنيش نخسر فيهم فلوس، حيت غاليين الصراحه. فملي كتكون هكا دي بروموسيون كيكونوا عندي دي بون ريدكسيون كنستافد منهم دائما. كذلك غادي خديت الاربيك، مع انني كنستعمل دوميستوز. اربيك حتى هو كنت كنستعملو هادي شحال، كيعجبني هكا، كيعطر لي تواليت، وحتى هو كيحمي من الكالكير انه يطلع. دونك كانت فيه حتى هو بروموسيون زوينه عند سوبيرو. وصافي خديت الحليب لبنتي. الحليب بنتي دائما ما تنلقاهش، تنلقى غير وحده ولا جوج. دابا مشينا لقينا غير باكيه وحده، كناخذ هادي. هذا نوريها لكم من بعد. هادو سون دي غرين دو بافو ديال دوكرو. هادو ما تيحطوهمش بزاف في لي ماغازان في البيريود ديال لي فيت، كيحطوهم. كيعجبني نديرهم هكا في المملحات، كيديروا شي 1.64 عند دوكرو. كاين الا بغيتو تشريوهم تاني كتشريوهم اون ديتاي في المحلات ديال الاتراك. صافي ساليت معكم لي كورس، ودزت اليوم كنا مشهيين كسيكسو، عندي الخضره ديالو كلها جديده. قلت علاش لا ما نديرش كسكسو، خضرته بالزربه مع بنتي. الصراحه ما تلقاش الوقت فاش نحك راسي، تيكون امير الصراحه كيعاونني عليها. ودابا قلت له خليها حداها معاك، مرضعاها كل شيء. دخلت للكوزينه دغيا زربت على هذا الكسكسو هذا، وكوميم جاب لينا البنات دغيا، درت فيه كل شيء داكشي اللي عندي. بالنسبه لاكسيون خديت هاد الاشياء اللي كناخذهم دائما، بابي تواليت، حيت الكاليتي ديالو زوينه بلا ما نهضروا على الثمن. الكاليتي كاينه هذا، وكاينه الزرق اللي فيها 10، وحتى السوبانه عندهم زوين. هذا قاصح وكيدوز ليا مده. يعني اللي كاينه البنات اللي معروفين عند اكسيون لي لانجيت، يا با موان شير كيلكو بار، وكبارين هادو كينفعوني في الميناج. النوغا الامير، كتعجبني النوغا ديال اكسيون. وخديت هادو عندي منهم، زدت منهم عاود. صراحه الابيض واخا هكا كيتوسخ دغيا وداكشي، وتياخذ طبايع شويه قاصحين، تديروه في لا ماشين، تديروا له برودوي المبيض كيرجعوا غزالين. قررت ما بقاش ناخذ الالوان الاخرى، حيت عندي في الكحال وهذا مع الوقت ما كيبقاش الشكل ديالهم زوين. خديت هاد الفويطات هادو، اولا دي بحال الرياقات، هما البنات هما فويطات مربعين ماشي رياقات. عندي بحالهم ديجا خرجوا لي زوينين في التصبين. الايلين هكا فيها 3، بلاتي نوريكم كيفاش دايره. فوطات صغارين صافي، يعني ملي كتاكل تمسحوا ليها الحليب اولا
لا طابله لونجي كينفعو، دايرين بحال هكا البنات. هادو 1 € و40. كاينين فيهم الالوان. ديجا خديت انا لوينات اخرين ودابا بدلت الزرق وهاد الخضيضر زوينين. 1 € و40 سي با شير. هادو علاش كنشري هادو البنات بالضبط؟ راه كاين بزاف عندهم ديال الانواع، حيت الكاليتي ديالهم زوينه وكينشفوا ليا الماعن. يعني الا كنتو تمسحوا شي حاجه ولا هذا، الكاليتي ديالهم زوينه. كاين اللي كتكون فيهم بحال الخمله، هذه فيها 3، وكاينه كبر منهم ب5 € شي حاجه، يمكن فيها شي 5 ولا 6. هانتوما البنات زوينين هادو الخبز تغطيو بهم شي حاجه ولا كبيره كوميم. هادو مهم الكاليتي ديالهم زوينه عند اكسيون. خديت هاد القطعه هادي البنات ديال ماستر شيف، ها هي اون بومبو، ها هي غادا تبان لكم. علاش خديتها؟ حيت جربت القطعه العاديه ديالهم وباقا عندي دابا راه موده البنات، زوينه بزاف. و كوسوسوا ندير عليها الماء ولا نقطع فوقها ولا هذه باقا عندي مزيانه. هذه فايته شريت وحده ما عقلتش واش من ايكيا اولا من سونطراكور، ودغيا تهرست لي. هذه بالمقارنه مع هذيك اللي كانت عندي هذه ثقيله بزاف، دونك خديتها هكا باش نعاون بها ملي نبغي نقطع. زوينه وحتى استيتيكمون كتجي زوينه فوق لو بلون دو طرافاي. نديرها بحال هكا بحال هكا كتجي البنات، احسن من هذوك اللي تيكونوا كبارين. حاجه اخرى اللي خديتها البنات هو هذا لو بلاطو، سي ان بلاطو تورنون، يعني كيدور زوين عجبني هكا بور لا بريزونطاسيون ديال الراكليت. اليوم ان شاء الله غادي ندير فيه اون راكليت، وتقدروا ديروا فيه هكا حتى شي حاجه اللي عندكم في الكوزينه. غادي نوريكم شنو درت فيه انا. غير هو البنات راه صغير انا حسب لي يكون كبر شويه من هكا، مي راه فريمون صغيور وفيه واحد الديفو غادي نقول لكم دابا. شفتوا البنات راه ما كبيرش، والحاجه اللي فيه فراجيل، والديفو اللي فيه هو هاد العويدات هادو البنات عندك راهم ماشي شي حاجه صحيحه، يعني يقدروا يتهرسوا. انا شفتو في المغازا قلت هادو يمكن غادي يكونوا فراجيل، ولكن اللي زوين فهادشي ديال الخشب واخا غيتهرس غنقدر نستعمل لي بلاطو. هذا كيدور وهذا لا، هذا غير كيتحط، ولكن نقدر ندير فيهم دي بريزونطاسيون واخا يتهرسوا العويدات. المهم غير حاولوا تحافظوا عليهم. دونك كيدور هو شويه معكس، عنده واحد هاد اللعيبه هادي تورنونط لتحت، مي زوين هكا البريزونطاسيون عجبني. بحال الصوره اللي دايرين في لا فوتو اللي دايرين في بحال لا فوتو اللي دايرين في لا بواط. ها نتوما دايرين فيه اون راكليت، الفرomاج، الخبز. شفتوا كيفاش كيجي؟ هذا هو العبار ديالو 26 سنتيمتر هذيك اللي الفوق، العلو 18 سنتيمتر 18 سنتيمتر، وكيدور 360 درجه. 26 سنتيمتر ديال وي ديال لارجور هنايا. هذا كان داير شي 6 €. دونك شوفوا فكره البنات. انا عندي هادو ديجا اون بومبو، نقدر ندير هكا، ولكن هذه شويه صغيره ندير 2، اولا ندير السكر هنايا لتحت. تقدروا ديروا فيهم داكشي ديال الزيت اولا العطريه. ها نتوما انا كنستعمل القهوه شاك جور، نقدر نحطهم هنايا اولا في لو كوان حدا الروبيني حدا ليفيي. وهاد المينوتور ها نتوما قولوا لي كيفاش جاكم. المهم كاينه بزاف ديال الحوايج تقدروا ديروا. انا درت لكم غير داكشي اللي قريب ليا واللي كنفكر انا نحطهم فيه من غير لا بريزونطاسيون. يعني وقيته اللي ما غديروش اون راكليت اولا ما غتبريزونطيوش فيه شي حاجه، تقدروا تستعملوه لدوطخ شوز، تقدروا تستعملوه كوم اون ايطاجير في الكوزينه. كما كنقول لكم دائما اعاده تدوير الاشياء. وهنايا دوك لي طورشون جداد درتهم يتصبنوا، وقلت ارا نطوي هادو كانوا مرونين باش يجيوني هكا قرابين ليا ليديا وموجودين، حيت كنستعملهم بزاف في الكوزينه. عندي هادو ديال الالوان هاد الميكرو فيبر، والاخرين دوك الكبارين كنمسح بهم هكا الماعن ملي ما تيتنشفوش مزيان، اولا فاش كنعجن شي حاجه ولا هادي كنغطيه بها. خصني دائما يكونوا نقيين وواجدين. وغادي نوريكم فاش كنجمعهم. كان عندي واحد لو موبل قبل ما نشري لو موبل ديال الصبيبطات، كان عندي واحد صغير ديال ايكيا، فهو اللي كنجمعهم فيه، او ميم طون دايره فيه لي ماشينا كافي كوم ان كوان كافي. وحيت مابقاش عندي داك الكوان كافي اللي كتعقلوا عليه، حيدته باش شريت لا بتيت طابله مونجي اللي دايره في الكوزينه دابا.
هاد الميكروفيبر زوينين البنات، هذا حتى الارض كينشف مزيان. كاينين صغيورين هكا ديال الكوزينه كنشريهم، ومره كنبدل هذا كنشري واحد كبير هكا، بغيت نجفف ديك التجفيفه ديال القلب. هذا هو المبل اللي قلت لكم البنات، داير هنا بحال الكوان كافي، دايره فيه لي ساشي ديال التي وهذا. وقلت ما نضيعش هاد الطبيله هذه لانها باقا عندي جديده، غير هي راه ما كتهز والو في الصبابط. حطيت فيها لي دو ماشين، وحده ديال الكافي اكولي والاخرى ديال لي دوزيت. ففي هذا المجير الاول هو اللي قلت لكم نظمت فيه كاع هاد الفويطات ولي طورشون. ما غاديش نوريكم الثاني. دايره فيه هذاك الشيء ديال الكافي، غير لي فلتر، ودايره فيه الكافي اون ساشي، ودايره فيه ما بقيتش عاقله. المهم مره اخرى نشاركو معكم. هنا كما كتشوفوا دايره لي لانجيت ساك بوبيل، داكشي اللي تنحتاج في الكوزينه هكا بقاو بطريقه منظمه، كنمشي ليهم ديريكتومون. كنشكركم على المتابعه، وما ما تنساونيش باللايك ديالكم. كنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.